أهلا وسهلا فيكم بيوميات حنان. اليوم عملت بوكيه ورد وحبيت أورجيكم شلون عملته. هدية لبنوتة حابين يحطوا لها حلق ذهب، حطيت لهم اياه بهذا الشكل. وإذا عجبكم الفيديو وعجبكم هذا المجال كتبولي لأكمل بهذا المشروع. شايفين حتى حطيت لها فراشات صغار على شكل الحلق، وهذا ورد طبيعي طبعا. واللي عنده أفكار حلوة للورد يقول لي، لأني إن شاء الله بإذن الله رح يكون مجالي، رح أكون محل الورد بإذن الله. شايفين الحلق ما أحلى، هذا حلق ذهب جايبي لها إياه، وهي تالينه معي رايحين نودي لهم إياه للناس، إن شاء الله يعجبهم. وإذا عجبكم اكتبوا لي وقولوا لي رأيكم بهذا بوكيه الورد للبنوتة. إن شاء الله كمان راح أعمل بوكيهات ورد للولاد مشان أعطيهم حقهم كمان وأورجيكم. وتالين عم بقول شلون، إيش رأيكم بالوردات اللي عملناهم؟ عن جد كتير حلو، كتير عجبني، وكانت الفكرة حلوة كتير وجديدة إني تحطي الهدية بقلب هذا الورد.